كي دايرين البنات؟ بخير، مرحبا بكم الناس داخل المغرب وخارجه في قناه حلويات خدجه الزياتي. اليوم غادي نقدم لكم الكيك ديال المول العجيب الجديد بالكريمه ديال الحامض. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم بهذا المول هذا. ها هو اللي كيكون فيه جوج. ندوزو على بركه الله نشوفوا المقادير وطريقه التحضير. عندي جوج عفوا 3 ديال البيضات كبار حرارة ديال الغرفة. عندي كاس لاروب ديال الزيت، كاس ديال سكر سنيدة، واحد ياغورت ديال الفاني، قشور ديال الحامضة، جوج خمارات من فئة 7 غرام، رشة من الملح والدقيق حسب الخليط، لكن انا غنشوف معاكم شحال ياخذ ليا ديال كاس ديال العنبة. المهم ندوزو نشوفوا الطريقة. كنجيبوا اناء، كنوضعوا البيض ديالنا كيف ما قلت لكم 3 ديال البيضات، كاس ديال سكر سنيده، كنضربوهم بالضراب كهربائي ولا الضراب يدوي اللي بغيتو. انا غندير بالضراب الكهربائي. حتى كيطلع لينا تيضاعف الحجم ديالو. هو من بعد ما ضاعف ليه الحجم ديالو، دابا كنزيد كاس لاروب ديال الزيت، كذلك دانون ديال الفاني، وقشور ديال الحامضه، ورشه قليل من الملح. نمشي مزيان. هو من بعد ما تخلطت لينا العناصر دابا غنزيدو الدقيق بشويه بشويه. انا درت هنايا كاس ديال العنبه، غادا نزيد كاس بكاس تتشوفوا شحال عطاتني. معاها جوج خميرات من فئه 7 غرام، يعني 14 غرام. كنخلط بهذا الاثناء غير بالخلاط اليدوي. الصراحه كتجي رائعه هاد الكيك ديال كريمه ديال الحامض، كتجي زوين صراحه. الناس اللي العشاق ديال الحامض. كنزيد دقيق، كما شفتوا. انا غنزيد الكاس الثاني. ما خصهاش تكون خفيفه بزاف وما خصهاش تكون ثقيله بزاف. نكملوا الكاس. هذا راه الكاس الثاني. يعني عطاتني جوج كيسان. ها هي ملي تخلط الخليط ديال الكيك ديالي، ها نتوما كيفاش كيجي. خضات لي جوج كيسان ديال العنبه ديال الدقيق. دابا نديروه في المول. ها هو المول العجيب ديالي من بعد ما دهنته بالزيت ورشيته بالدقيق. في هذا الاثناء كنكون شعلت الفران على درجه حراره 150 درجه تكون مهيله. الا كان عندكم ديال الغاز كديروه مهيله تماما شويه كيف ما كيطيب الكيكه. وعاد تخليوها تحمر. دائما الكريمه كنوضعوها في الوسط، دائما تكون في الوسط.
ها هي المهم حبوباتي، ها هي دابا غندخلها للفران ونرجع لكم ان شاء الله. ما كنوجدوا الكريمه حتى كطيب لينا الكيكه ديالنا، الكريمه ديال الحامض. يلا نخليكم ورجعوا من بعد. البنات الكيكه ملي خرجتها من الفران كتجي على هذا الشكل هذا، كتجي رطبه. دابا في هذه الاثناء غادي ندهنها بالكوفيتير. نتوما يمكن لكم ديروها بالسيرو ولا باللي بغيتو، يعني التزيين تيبقى اختياري. انا غندير الكوفيتير في الجوانب حتى نكملها كامله. دابا غادي نوضع اللوز ايفيلي في الجوانب، كيف ما يمكن لكم ديروا الكوك ولا اللي بغيتو. كمل التزيين ديالها فقط الجوانب من هنا وكذلك في الوسط من هنايا الجوانب، باش ندوزو نوجدو الكريمه ديال الحامض ديالنا. ودابا البنات غندوزو باش نوجدو كريمه الحامض. ها هي كريمه الحامض. المقادير عفوا اللي كنحتاجو ليها: 2 بيضات كبار، كاس لاروب ديال ديال عصير ديال الحامض، يعني ما عامرش الكاس. كاس لاروب ديال سكر سنيده، 100 غرام ديال الزبده، 2 معالق كبار ديال المايزينا، او يمكن لكم ديروا بودره كريم باتيسير ولا بالدقيق الا ما كانش. قشور ديال حامضه. ندوزو نشوفوا الطريقه. كنجيب واحد الكاسرونه كنوضع فيها الحامض، كذلك السكر سنيده والبيض، قشور ديال الحامض، وكنخلط خلطه مزيان. وكنزيدو كذلك مايزينا او نشا الذره 2 معالق حتى كندمج لنا العناصر، وكنوضعوها فوق النار مهيله، ودائما كنبقاو نحركو باش ما كتلصقش لينا. نديروها فوق النار ونرجعو لكم. هي دابا كنبقاو نحركو حتى تعقد لينا الكريمه. هيا من بعد ما عقدت هي الكريمه ديالي، في هذه الاثناء غادي نزيد ليها الزبده. كنوضع الزبده 100 غرام، دابا كندوز نوضعها في الكيكه ونرجع لكم. كنوضعوا الكريمه في الوسط، يا اما بالمعلقه يا اما توضعوها بالجيب الحلواني حتى تملئوا الفراغات. هيا البنات بعد ما عمرت كريمه الحامض، المهم زينوها بالطريقه اللي بغيتو. انا غادي ندير حبيبات الشوكولات في الجوانب. هيا البنات من بعد ما كملت التزيين ديال الكيكه ديالي المول العجيب، كتجي على هذا الشكل هذا. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم، ولا عجباتكم الوصفه ما تنساوش تابوناو في القناه وتشتركوا مع احبابكم وصحابكم. المهم دابا ملي ساليناها كندخلوها للثلاجه. والى هنا نهايه الحصه، والى حصه مقبله ان شاء الله. مع السلامه.